السلام ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ صلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وتعالوا نعمل مع بعض كعك النشادر. عملنا بسكوت النشادر، تعالوا بقى نعمل كعك النشادر. يلا نشوف مقاديرنا مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. كوباية زيت، كوباية مية، كوباية سكر. كل دوت انا عاملاه بالكوباية المعيارية. هندوب الزيت والمية الاول والسكر مع بعض، بعد كده هنحط بقية مقاديرنا. نحط بقى بقية مقاديرنا. ظرف بيكنج باودر، معلقتين بودر بتاع البرتقال، معلقتين سمسم محمصين، نص معلقة نشادر، المعلقة الكبيرة. هنغير الكفة دي، خدي يا حبيبتي، وهنحط اللي هي بتبس بيها الدقيق، احنا مش عايزين نعجن واحنا هنبسه. طبعا اللي ما عندوش العجان بمضرب الكهرباء او بالمضرب اليدوي. اهم ما في الموضوع ان انت تدوبي السكر الاول، ما تنزليش ببقيه المواد بتاعتك لما السكر بتاعك يدوب. كده خلاص الحاجه بتاعتنا كلها دابت مع بعضيها. هتنزلي بقى بالدقيق. اللي ما بيحبش بشر البرتقال هيحط الشمر. الحركه دي الدقيق حسب ما هيلم معاكي. اما تلاقيها خلاص ما بتلزقش في ايديكي، تعرفي ان العجينه بتاعتك لمت. اختبري العجينه بايديك النضيفه، بلاش ايديك اللي يبقى فيها تلزيق. لو عجنتي بايدك ما اختبريها بايدك النضيفه. الكعك دوت هيتعمل في المكنه بتاعت البسكوت باللي هي النجمه. كده ناقص دقيقتين. في دقيق جوه؟ 11 كيلو كله. هسيب دقيق. بصوا كده كويسه. بصي هي طريه جدا بس ما تلزقش في ايديكي. طبعا لو عجنتي بايدك زي ما قلت لك هتختبري بايدك النظيفه. هي كده ما شاء الله، يعتبر كده خدت حوالي كيلو الا ربع دقيق. ده كان كيلو دقيق. بصي حبيبتي، هتقطعي كده ايدك تتعص زيت كده، وتقطعي حته العجينه، شايفه؟ وفي المكنه ده لازم تكوني دهنها زيت وانت بتقطعي. وشايفه الترابيزه، انا دهنه الترابيزه زيت. وايديكي كده المكنه. حبيبتي المكنه دي عايزه تتربط. قطعي ايديكي تبرم كده عكس عكاس، واحده رايحه وواحده جايه، وتعمليها كده تلميها. تدهني الصاج بتاعك زيت خفيف قوي، او لو ورق زبده عندك. انا ما عنديش ورق زبده، هدهن الصاج
زيت خفيف جدا زي ما انتم شايفين كده بالطريقه دي. والعجينه زي ما انتم شفتوها طريه ازاي، احنا ما عايزينهاش تلزق علشان خاطر تطلع منك هايشه. ما تخليش العجينه بتاعتك قاسيه عشان ما تطلعش منك هايشه. كده احنا عملنا البسكويت وادي هنعمل الكحك، والاتنين احلى من بعض. الكحك ده برضه هيعجبكم قوي. اهي هتنزل منك كده واحده، ايدك كده وايد كده، ايد كده وايد كده، وتبرميها. تلاقي منك طويله قصريها الحجم اللي انت عايزاه وامشي بيه. وايديك هتتعاص زيت كل ما تيجي تفتحي حته عجينه، وايديك تتحط الزيت كده. سهله جدا وجميله جدا، هتعجبكم قوي. طبعا الفرن بتاعك يبقى شغال على درجه 160، والصاج اللي هتمليه في ساعتها هتدخليه في الفرن مش هيستنى. شايفه حته العجينه اللي بقطعها بعمل فيها ايه؟ بدهنها زيت كده وانا بحطها في المكنه. وان شاء الله مش هياخد في ايدك وقت، يعني ما شاء الله ما بياخدش مجهود وما بياخدش وقت. ان شاء الله هيعجبك ان شاء الله. هخلص بقى الكميه املى الصاج وادخله الفرن وارجع لكم بقى تاني في الصاج الجديد. خلاص حبايبي، واحد خلص ادخله الفرن وبعدين نرجع بقى نشوفه بعد ما يستوي. يلا خلاص كحكنا خلص، هتجربوه ان شاء الله وهيعجبكم. دي الكميه اللي طلعت من الكيلو الا ربع دقيق، ولسه في كمان صاجين بس انا قلت بقى ايه عشان عايزه اخلص الفيديو. ايه رايكم فيه؟ والله هاش وجميل. شايفين عامل ازاي؟ ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هيعجبكم جدا جدا جدا. يا رب يكون الفيديو بتاعنا عجبكم. دمتم في رعايه الله.